أحرار الزاوية تقوم بقصف معقل الأسد، حاجز الرابي. الله أكبر، في نص الرابي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. معك معك ليك ضربوها. الله أكبر. الله أكبر، محل الدبابي. والله؟ ايه، قل له محل الدبابي كان عم تمشي من شوي. خالد خالد خالد، قل له لورا الرابي شيء 100 متر، محل الدبابي محل ما كانت عم تمشي. جعفر خالد، جعفر خالد، خالد اسمعني. الله أكبر، الله أكبر، محل الدبابي. والله؟ ايه، قل له محل الدبابي كان عم تمشي من شوي. خالد خالد خالد، قل له لورا الرابي شيء 100 متر، محل الدبابي محل ما كانت عم تمشي. جعفر خالد، جعفر خالد، خالد اسمعني. الله أكبر، الله أكبر، في ساحة الرابي، في ساحة.